المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق خالد الحرمين الشريفين وجميع المؤمنين ما تحب وترضى وبارك في أعمالهما وكن لنا وليا ومسددا. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان واعزهم بعزك يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم انصرهم على اعدائهم. اللهم عليك باعداء المسلمين. اللهم عليك باعداء المسلمين. اللهم علينا في اعداء قدرتك. اللهم علينا في اعداء قدرتك. اللهم علينا في اعداء قدرتك يا ذا الجلال والاكرام يا قوي يا متين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.